أزول مرحبا بكم في قناتكم لا كوزين دو مريم. اليوم إن شاء الله مع الوصفات دو ما كوزين. اليوم جبت لكم حلوة سهلة واقتصادية بزاف وبنينة، خاصة عندكم هاد الحلوة اللي كما راكم كامل تشوفوها اللي هي غريبية. الحلوة هذه كما كاين اللي عاشقها وكاين اللي ما يحبهاش. وعلاش ما يحبهاش؟ يقول لك راهي تتلاصق في الفم تسمى شغل ماشي غير نبسة، كاين على جال الكو هذاك لا تكستور هذيك ما يحملوش. لكن اليوم جبتها لكم بطريقتي الخاصة وتاع الزمان، وهذه الوصفة يعني اقتصادية جدا وتقطع كمية كبيرة، وثاني اللي ما كانش يعني ياكل، اللي ما كانش ياكلها يولي نورمالمون يعشقها ويحبها. وتعتمدوا خاصة إذا جربتوها هذه الطريقة، خاصة خاطرش سهلة في طريقة يعني العمل ديالها. كاين يقولك لازم نعرفو نحسو لها تتبسس في اليد وكامل، بصح يعني نضمن لكم النتيجة تجي فريمون ذايبة في الفم ومبسة قيس قيس بدون ما تتلاصق. دونك نخليكم تتابعوا معايا الفيديو هذا حتى الأخير مع المقادير وطريقة التحضير. هنا راني كما راكم تشوفوا راني وجدت عندي كاس سكر غلاس. تقدروا اذا كان ما يتوفرش عندكم، اذا كان عندكم رحيوه تاع قهوه رحوه. ولا هنا ضفت قيس مغرف تاع قهوه تاع افاني. كاين اللي ما يحملش الريحه تاع الزيت كيما انا باغ اكزومبل. بهذه الطريقه ماكمش رايحين تشموا. دونك ضفت هذاك الكاس غير اصبع، نحو اصبع من الكاس تاع السكر. وهنا عمرت الماء الكيل، يعني عمرته بالزيت وراح نزيد دوك تشوفوا و ميم طون نذوبو غير بالفوي. ما تحتاجوش في هذه المرحله يعني ما تحتاجوش يعني تستعملوا يديكم هكذا. فوالا تدريجيا نضيف الزيت تاعي و ميم طون نحركوه حتى نلقاه باللي ذاب كامل. كاين اللي يحبوا يعني اللي عنده الغوبو يرحوا يطلعوا في الغوبو نورمال، مي انا جي بريفيري باش نوريكم اسهل طريقه. وهنا ضفت نصف كاس كما راكم تشوفوا شاهدوه، نصف كاس هذاك. فوالا دائما الغريبيه كما قلت لكم تاع الزمان، الزيت ولا ليدام يفوت السكر. فوالا هكذا خلط كامل. درت قريصه ملح مع الاول، نسيت ما ذكرتش يعني معكم، قلتها لكمش. فوالا دوك هنا نبدا. هنا وريت لكم لا ليفور نوجد خاطرش راح نحتاج. وهذا هو السر من الاسرار باش يخلي الغريبيه تاعنا يعني تتشقق ومازال يعني يعني اسرار واحد اخرين. دوك هنا بديت ضفت في الفرينه، ما نقدرش نعطيكم المقدار بالضبط تاع لا فارين على خاطر شاكو كيما عارفين. وهنا ضفت قيس مغرف قهوه ولا شويه اوبوت يعني تاع المغرف هذاك تاع الاكل لبو هذاك شويه هكذايا، ما يلحقش تتفاصل نصف مغرف تاع الاكل هذيك. وميم طون نزيد نضيف لا فارين ونحرك. دوك في هذه المرحله لازم نستعمل يدي هاكو كيما راكم تشوفوا. الاول نحركوه نورمال كي تكون هكا يعني سائله، نحركوها نورمال، نضيفوا لا فارين تاعنا وندخلوا لها بيان لي دام هذاك نورمال، تخافوهاش. وكي تبدا تتلم اكو عارفين لا تكستور هذيك لازم تكون مبسه. دوك نوريلكم تشوفوا هنا. دوكا راح نبدا باسكو نخاف تنشف لي، ما عرفتش لا فارين هذه اكزاكتومون كي النوعيه ديالها. دونك راح نضيف غير بشويه باش ما تغلبنيش. فوالا هكذا وميم طون تحسس. نحاول ندير نبول باش نشوف. هنا نلقى بلي مازال شويه خصها لا فارين، راح نكمل نطم بيان. كيما راكم تشوفوا تلاحظوا راني توجو نحاول يعني نضيف غير بشويه باسكو شاك فوا تجيني لا فارين يعني هذه راهي يعني ما تشربش، ماشي من الجور اللي تشرب فاسيلمون. او ميم طون ما نعجنوهاش، راكم تشوفوا الشغل نحاول باش نطمها او ميم طون تشرب بيان هذاك ليدام. دوك هنا نزيد نحاول ندير ونخليها تريح شويه باش نعرف يعني لو تيب دو فارين اللي عندي اللي راني نخدم به. واذا كان لقيت خصها راح نزيد نضيف، بصح كيما راكم تشوفوا كي وليت ليها
يا ربي 5 مينوت ولا لقيتها يعني سوا. هذيك هي هاد لا تكستور اللي راني حوست عليها وتشد لي لافوق. وكي نديروها في الفوق ماذا بكم اذا كان عندكم الوقت ما تطيبوهاش ديريكتومون، خلوها ثاني يعني تريح في مكان هكايا في البروده، ولا كان لكم اذا كان كنتو يعني في الجو يعني سخون ديروها شويه في الجدار يا ربي 2 مينوت 5 مينوت، لانكم على بالكم غربيه تاع الزيت سينا تطلق لكم الزيت هذيك، ما لازمش تريح بزاف. هنا بديت يعني نواسي وجيت اون فوا شعلت الكوشه تاعي الافونس، درت بابي كويسون في يعني في السنيوه تاعي في البلا، بديت نشكل يعني الشكل العادي التقليدي للغربيه تاعنا كما راكم تشوفوا. حتى التزيين تاعها راح نديرو عادي كيما تاع زمان، غير بشويه قرفه في الوسط، راح نعبز هكا بيديا، ندير تقلق خفيفه ابان، وندير لها في هذاك المكان في الوسط هذاك ندير لها شويه تاع قرفه كيما راكم تشوفوا. فوالا. واما في طريقه يعني الطياب ديالها نفوتو نشعلوها من الفوق. فوالا هنا كملت كامل البلا، وبهذه الكميه تعطيني قيس 46 حبه بالضبط. يعني تشد لكم مليحه. وبالمناسبة نذكر الأخت اللي وصتني قالت لي عجوزتي تحب الغريبية، قالت لي ماذا بك ديري لنا غريبية باش نديرها لها كاش نهار، حبت تفرح عجوزتها ونقولها بصحتك اختي تتبعي هذه الطريقة وما تندميش عليها ورايحة تشكرك عليها. وهذا هو الشكل النهائي كما قلت لكم في الطياب تاعها. نشعلوا لها من الفوق قيس ما تتشقق وتحمر، تلحقكم التحميره اللي لازم، ماشي تخلوها حتى وين تكحل. انا شويه خليتها شويه زياده وتعطي لكم يعني من بعد اون فوا طابت لكم كما راكم تشوفوا من الفوق، نشعلوا لها من التحت تعطي لكم هذا الشكل هذا على 160 درجه بيان سور، وتعطيكم هذا الشكل هذا الرائع. وخاصة كما قسمت لكم شفتوها جات فريمون مبسة وطرية. وما بقى لي غير نقول لكم ما تنساوليش بالاعجاب وتعليق شباب، وان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، والى الملتقى ان شاء الله.